طيب حضرتك ممكن تقول العوامل اللي على اساسها بتختار وظيفه من اتنين؟ انا عارف ان السؤال بيختلف من شخص لاخر، بس على الاقل العوامل الرئيسيه. طيب خليني اقول لك، انا دلوقتي حاليا في سني ده بعد 21 سنه خبره، اهم عامل المرتب. قبل كده ما كانش كده، قبل كده كانت حاجات تانية كتير قوي. دلوقتي المرتب ليه؟ لان انا قلت اكتشفت آه ان انا كده كده بطحن، كده كده بشتغل، كده كده بتعب، كده كده لازم اشتغل اكتر من وقتي يعني. ف فاتعب واخد فلوس بقى، فدي اهم عامل. بعد كده تيجي الحاجات التانية بقى اللي هي الامتيازات. بتيجي طبعا، يعني طبعا لما بتكلم عن مرتب مش بتكلم عن مرتب كصافي، انا بتكلم المرتب الكومبنسيشن عموما، البونص، البنشن، يعني لما بتكلم المرتب بتكلم بقى الباكج، يعني فاهم قصدي؟ عشان بس ما ناخدش الكلام. بعد كده تيجي الحاجات التانية بقى، الشركه في الحته اللي انا بحب اشتغلها ولا لا، الكالتشر بتاعت الشركه، حاجات تانية كتير زي كده. Yeah, that's great. Thank you so much. ف بس الكافي حلو قوي. فبتيجي بقى العوامل الاخرى، تمام؟ فكله بيتساوى مع الخبره، كله بيتساوى.